بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نتطرق اليوم إن شاء الله تعالى إلى التعرف على فكرة من ذهب لتعيين الكتابة الكسرية لعدد عشري في ثوان. ركزوا معي جيدا. المثال: السؤال مطروح: عين الكتابة الكسرية للعدد سي 3.201 201 201. 201 هذا هو الدور. شوفوا يا جماعة، أفكار من ذهب باه نعاونكم بها برك باه تعرف النتائج تاعك صحيحة أم خاطئة، وباه نطلعوا شوية تاني في المستوى. نصحها. هنا الإجابة المنتظرة، الجواب المنتظر في ثوان. هاي الإجابة في ثوان. ما هي؟ سي، ركز معايا، سي يساوي 3، هذه 3 زائد هذا 201. 201 قسمة. ركز معايا هنا، شوف اسمعني واش راح نقول لك. لهنا قدا الدور يتكون من كم رقم؟ من 3 أرقام. 3 أرقام. تسمى هنا واش كتب لنا 10 قوة 3. كون جاي تكون من رقمين اكتب لي 10 مربع، كون جاي تكون من رقم اكتب 10 أس 1. صح. 3 هذه أو عدد، راني نكتبها لك لهنا. هذه 3 ماذا تمثل؟ عدد أرقام الدور. عدد أرقام الدور. هكا مع تشوف بعد تعرف. 10 مكعب. ها النتيجة ديال نقصدها الواحد، ناقص واحد، هذا ديما كاين. خلاص هذا ما كاين. عاود 3 زائد 201 على 10 على حتى قلت مكعب من عدد ارقام الدور. الدور يتكون من 3 ارقام. قلنا 10 مكعب، يسمى كون جا رقمين هي يقول لي 10 مربع، كون جا 4 ارقام قول لي 10 أس 4 ناقص واحد، هذا ديما فيها. خلاص هذه حسبها بالحاسبه. الا حبيت تحسبها هاك بعدا ما تقلق روحك ما والو. سي تساوي، روح للحاسبه. دوك تعطيك النتيجه في ثوان. 3 زائد 201 تقسيم، فتح لي قوس، فتح لي قوس. ما تخاف تغلطي انت هنا في الحساب. قول لي 10 مكعب، 10 شاطو 3 الا حبيت ناقص 1. وغلق لي القوس تاعي. دير تساوي، من بعد شيفت ا بي سي. شيفت ا بي سي هاهي تلقاها لك الحاسبه. واش قالت لنا؟ 10000 66 تقسيم 333. يعني النتيجة هذه بعد الاختزال مختزلة. هذه النتيجة تمدها لك بعد الاختزال. راح نشوفوا الطريقة يا جماعة، نشوفوا الطريقة اسكو صح نلقاوها هكا ولا لا. هاي دوكا نتا على ورقة الإجابة. أنا كنخدم معاكم فوق باه نعاونك برك. على ورقة الإجابة، شوف واش لازم تكتب باش دير العلامة. هاي سي يساوي 3.201 إلى آخره. سي تساوي 3 زائد جزء صحيح زائد الجزء العشري 0.201 إلى آخره. مثلا سي تساوي 3 زائد إكس هذه العلاقة رقم 1. علما أن الإكس تاعنا هو هذا. إذا نكملوا الخدمة بالإكس. إكس علما أن إكس واش يساوي 0.201 إلى آخره. هنا الدور يتكون من 3 أرقام تضرب في 10 قوة 3. كي تضرب في 10 قوة 3 واش غتلقى؟ تلقى 1000. 1000 إكس ماذا تساوي؟ 201 فاصل 201 إلى آخره. 1000 إكس تساوي ماذا؟ 201 زائد 0.201 إلى آخره. هذا المقدار سميناه ديجا إكس، هذا وسميناه إكس. إذا 1000 إكس، 1000 إكس تساوي ماذا؟ 201 زائد إكس. هاد الإكس هادي هنا تولي ناقص إكس، معناتها تولي 999 إكس تساوي ماذا؟ 201. ما إكس واش يساوي؟ إكس يساوي ماذا؟ 201 تقسيم 999. صح. هذه العلاقة رقم 2. العلاقة رقم 2. إذا بتعويض نعوض. 2 في 1 ماذا نجد؟ واش راح نلقى؟ سي تساوي 3 زائد 200 1 قسمة 999.
وحدنا المقامات تساوي 3 في 999 زائد 201 تقسيم 999. هادي يا أستاذ كنحسبوها بالحاسبة تمام توحيد المقامات. معليش نحسبوها حنا هكا 3 في 999 ونزيدو لها 201. النتيجة 3198. شوف معايا 3198 تقسيم 999. هذه يا جماعة النتيجة أي ماهيش مختزلة. شوف حنا في الدار لقيناها هنا في المقام لقينا 333. ما معناه واش قاعد نقول لك أنا معناتها هذه قسمها على 3. هذه تسمى هذه تقول قسمة على 3 هذه تقول قسمة على 3 وهذه كذلك تقول قسمة على 3. معناتها اكتب على شكل 3 في 300. كنت جمع الارقام بركا كنت جمع الارقام. بجمع الارقام عندي 1 و 9 10 و 3 و 8 11 تسمى 21 ولكن القسمة على 3. لا علينا 3198 تقسيم 3 ماذا نجد؟ نجد 1066 تقسيم هذه تقسم على 3 باينة 333. هذا وين لقيت النتيجة اللي بديت كنكبر في ثوان. في ثوان يعني في واحد 10 ثواني إلى 15 ثانية. هو باين بلي عملك صحيح تزيد تحقق. هاي تحقق. واش نروح ندير؟ 1066 نقسمها على 333 وتكاد تساوي وضغط تساوي. نروح 1066 تقسيم 333. دوك تلقى الرقم اللي بديت في الاول خلاص. ها الحسابه هذه تلقى هذا 3 تجد 3.201 تلقى الدور هذا يبقى يتعاود ما يخلصش. معناتها عملك صحيح. عملك صحيح. بيان. يا جماعة ثبت الفكرة. نروح لكم دوكا للعام الدراسي. نروحو للعام الدراسي تاعكم 2021 مثال يعني بالالاف قصدي. راه اذا فكر. المثال مثلا دي ثبت الفكرة من داخل. دي واش يساوي؟ دي يساوي ماذا؟ يساوي 3 فاصل 2021 إلى آخره. النتيجة المنتظرة دو الحساب. واش قلنا؟ غادي شو واش قلت؟ دي تساوي 3 زايد هذا بعد 2021 على 10 أس. قدام أس. الدور يتكون من كم رقم؟ يتكون من 4 أرقام. فيه 4 أرقام. مثلا الأس يجي 4 وتنقص لي 1. ما تنساليش الأقواس. بعدو كان نمد الحساب هذا الحاسبة تعطيني النتيجة وني خلص. هايا واش نكتب؟ 3 زايد 2021 تقسيم فتح لي قوس 10 شابو 4 ناقص 1. ما نقلقش روحي ما نحسب والو. تكالا اكزي ومن بعد واش تقول شيف ا بي سي. واش راح نلقى؟ تجد النتيجة. هنا معليش نكتبها لكم. استعن بالحاسبة. تسمى هاك واش تكتب لها؟ تكتب لها هكا 3 زايد 2021 تقسيم 10 شابو 4 ناقص 1 وتكالا تساوي. انا عندي هنا تساوي مكتوبه اكزي هاك. هذه معناتها تساوي هاك. واش راح تلقى اخي بالفاصله؟ تجد العدد بالفاصله. تجد العدد اللي بديت لك بعد. تجد هاي بالتفاصيل 3 فاصل 2021 إلى آخره. هنا يضغط اللمستين. اضغط شيفت ثم ا بي سي ثم ا بي سي. بعد تجد تلقى النتيجة واش قالت لنا الحاسبة. 32018 نكتبوها بلون مغاير. 32018 18 تقسيم 9999 ما تلقاش كاك غلط. اختصار شديد. كون تقسم هذه كون تقسم
ها 32018 تقسمها على 9999 ماذا تجد؟ تلقى 3.2021 2021 تبقى تعاود هذيك تبقى تعاود. هاي نشوفو نختمو بمشكلة. بهذا العنوان هذا ما نزيدوش نرجعو له. مشكلة لها خارج، نعطيك مشكلة صغيرة. ركز معايا. ها يا جماعة، شكون اللي يقول لي ما المشكلة هنا؟ كل مثلا يمدوا لنا مثال، ركز معايا. هنايا الدور تاعو مثلا كنقول لك مثال 3 فاصل مثلا يقول لي 7 ساع، بعد يذكر لي الدور 7 مثلا يقول لي 21 إلى آخره من العمل. معناتها ما تلقاش الجزء الصحيح هذاك، ما تلقاش الدور مباشرة، تسمى تلقى رقم ومن بعد تلقى الدور. هذا هو سؤالي. هاي ما العمل هنا؟ هاي مشكلة لها مخرج. مثلا كون قلت لها مثال او واش يساوي 3 فاصل نذكر لك الساعة 7 ومن بعد هنا نكتب لك 21 إلى آخره. المشكلة هنا يا جماعة، المشكلة هل الدور هو 721؟ لا، هاي السبعة هنا ما كانش. تسمى السبعة هذه مليحة الفاصلة باه نعاود الفاصلة مليحة كون جات هنا باه يولي لي الدور 21 كان يجاوبتك. تسمى كي قلت كاينة مشكلة على واه على جات السبعة هذه، السبعة هذه بلاصتها واش هنا. إذا هنا يجب إزالة الفاصلة نحو اليمين. هنا المخرج تاعك، ها والله الفكرة معناتها قبل ما تبدا تخدم نحل المشكل هذا تاع الفاصلة هذه. يجب إزاحة الفاصلة إلى اليمين بدرجة. هنا يجب إزاحة الفاصلة إلى اليمين بدرجة واحدة تكفيني. ها واش دير مالا؟ اضرب في 10. مالا قبل ما تبدا تخدم اضرب في 10. هذه الفكرة تاعك، اضرب في 10 ومن بعد نهضرو. بصح ركز معايا حتى نخلص. شوف هنا، إذا ماذا تساوي 3.721 إلى آخره. كتضرب هنا في 10 خي قلنا يتحم في زوج تاع هذا وتاع هذا. معناتها تولي 10 مساواة واش تساوي لي 37.21 إلى آخره. وكمل خدمتك. عاود تخدم بأو تساوي خدم لي ب 10 يعني في الآخر دير حساب كيف تقسم لي على 10. ما تنساش على هذه برك. كمل. إذا 10 تساوي 37 زائد 0.21 إلى آخره. ما معناه؟ معناتها 10 تساوي 37 زائد إكس. ها العلاقة هذه أطرها. دوكا لازم تكملي الخدمة بالإكس، حيث المقدار هذا هو الإكس تاعي. هيا نكمل العمل بالإكس. الإكس تاعك أنت وش هو 0.21 إلى آخره. الدور يتكون من رقمين، معناتها نضرب في 10 قوة 2 يعني في 100 تاع هذا وتاع هذا. معناتها 100 إكس تساوي ماذا؟ 21 زائد فاصل 9 ما نختصروش فاصل 21 إلى آخره. من بعد ترجع شحال مجموع 100 إكس تساوي ماذا؟ 21 زائد 0.21 إلى آخره. هذا المقدار سميناه من قبل إكس. معناتها 100 إكس تساوي ماذا؟ 21 زائد إكس هذه هنا. معناتها 100 إكس ناقص إكس كم؟ 99. إكس تساوي 21. ما معناه؟ معناتها إكس تساوي 21 تقسيم 99. هذه العلاقة رقم 2. إذا نعوض 2 في 1. ماذا نجد؟ ركز. واش راح نلقى هنا؟ راح نلقى 10 حذارية. 10 واش تساوي لي؟ 10 تساوي 37 زائد الإكس هذه زائد إكس زائد 21 تقسيم 99. دوكا شوفني كيف راح نتعامل مع 10. ركزوا ما فين غلطونا الولاد هنا.
هذه 37. ها 37 في 99 واحد المقامات زائد 21 تقسيم 99. هذه توجور 10 أو. ها 10 أو صح. عطينا النتيجة هذه بالحاسبة. ها واش راح تقولنا الحاسبة هنا؟ عندنا 37 في 99 زائد 21. النتيجة 3684 قسمة 99. هنا ختاما الأو واش تساوي؟ الأو هذه العشرة جماعة هبطوها هنا. كي تقول الكسر هذا قسمة 10. قسمة 10 تسمى راس تقسم على الجهداء، هبطوا العشرة هنا وخلاص. معناتها واش تساوي؟ 3684 تقسيم 990. 990. وما تنساش يجب اختزال الكسر، ما دير حسابك. كيفاش تختزل الكسر بالحاسبة؟ نكتب 3684 تقسيم 990 تكال اكزي بعد شيفت ا بي سي. شيفت ا بي سي يعني بعد الحساب. هنا بعد الاختزال واش تساوي هنا بعد الاختزال؟ تساوي 614 على 165. 614 على 165. شوف هنا هذه بعد الاختزال. هاي الأس هنا. هذه الأس هنا. كي تحب ما تختصرش انت هنا باش تشوف على واش قسمت انت هنا، على واش قسمت ما لقيت 614. تقدر تقول 3684 قسمة 614. اسمع علاش قسمنا هنا على 6. هذه قسمناها على 6 وهذه كذلك قسمناها على 6. معناتها تقدر تكتب انت الأستاذ تقدر تكتب له هكا تساوي 614 في 6 على 165 في 6. نختصر 6 مع 6 تلقى 614 على 165. التحقق أعطيني الدليل باللي صحيح. يعطينا الدليل باللي خدمتك صحيحة. التحقق هاي بالحاسبة 614 قسمها على 165 وتكعل تساوي. يتكعل المساواة واش راح تلقى؟ تلقى العدد اللي مديتك في الأول خلاص. تلقى 3.7 ساعة ومن بعد الساعة تلقى 21 هذيك معاودة. 21 إلى آخره. ما معناه؟ معناتها عملك صحيح. سي بون. تبتو يا جماعة في كلام الذهب هذا يتعاونكم بزاف و تعلمت ثاني كيفاش تخدم بالحاسبة. واللي عنده أي مشكلة يقدر يطرح سؤال، يقدر يخلي لنا السؤال تاعو في التعليق ونجاوبه بإذن الله تعالى. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.